شنو هاي الخيسه؟ شنو هاي الزبالة؟ شنو هذا الجياسه بالشارع؟ مريومه، لازم نسوي حل. اي اكيد استاذ، لازم لا تخلي لك واحد فقير. واحنا ايش عندنا غير الشعب العراقي؟ انا من الله خلقني اريد اخدم الشعب العراقي. استاذ، شوف هذا المواطن قاعد بدون تعيين، هسه نسجله تعيين. ايه، ايش عنده غير المواطنين؟ وايش عنده غير الشباب؟ هاي القاعدة بس بالباب، لا شغل ولا عمل، ولازم كلهم معينهم. مشينا، خلينا نشوفه، مشينا. السلام عليكم مواطننا العزيز، شلونك؟ شلون صحتك؟ اكيد انت لا شغل ولا عمل، بطال عطال، واحنا جيناك اليوم بوقت المناسب. اكيد هذا يريد تعيين، اسجل لك تعيين هسه. تعيين. سجله. تعيين، سجله تعيين. تعيين؟ بين عليك انت مسؤول وتوك مرشح، مو صحيح؟ وين كنت قبل؟ هسه جيت تدور تعيينات. اي نعينك، ليش ما نعينك؟ نعينك وشوف عينك، بس احنا عندنا شرط واحد، نحلفك ان انت تنتخبنا. يعني انت تعيني؟ عمو، مو بس احلف لك، صدق كذب، شو تريد اعطيك، بس عيني. 24 ساعة قاعد هنا، أنا مقابل الباب وقاعد. مريوم، هذا قاعد بدون شغل ولا تعيين، اقول لك عمو، شو تريد تصير؟ اي صدق، شو تريد تصير؟ سجله وزير. صرت وزير. عمو، وقفوا وقفوا، لا تبشبشون، صدقنا بكل كلاواتكم، بس ما تعيني وزير، هاي كلاوات اول مرة اسمع بيها. بس انا اعرف شلون راح اعينك وزير. عين روحك اول مرة وزير، تتوسل للوادي، مو هسه جاي تعين وزير، ولا كان موظف بلديه ما حد عينه، تلقى عين وزير، تعال. استاذ، كافي بكي، هاي الكلاوات ما تمشي على العالم.